عايش ولدي، هز كيس زبلة وجيب لي الماء. اي امي، هات نهزلك. نطيشو هذي ونشريو الماء ونرجعو نلعبو. ايه، اليوم باش نربحك كل عادة. شوف يا بان، راجل مسكين ايده مقصوصة يعمل في الزبلة. عمي، علاش تلم في الدبابيز؟ مش نبيعهم ونوكل ولادي. لازم نعاونوا راجل. ايه، نلمو برشا دبابز ونعطيهم للرجل. لازم نلمو برشا دبابز باش نعاونوا الراجل. ايه يا بريوشة، تفضل يا ولدي. عايشك خالتي. عايشك خالتي، عايشك خالتي، عايشك خالتي. عايشك خالتي، عايشك خالتي، عايشك. الحمد لله لمينا برشا دبابز. ايه، باش يفرح عم الراجل. عمي، خذ شكارة. عايش ولدي، ربي يخليكم. نسينا الماء كالعادة. باش ناكلو تريحة مرة أخرى. شكرا على المشاهدة، ما تنساوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة واعطونا رأيكم في تعليق. ضد تشجيعكم يفرحنا ويخلينا نواصلوا نقدم لكم قصص أحلى. سلام من باريوشا وبان.